السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد. دونك هذا الفيديو غادي يكون الجزء الثاني من الفيديو اللي فات. يعني داك كنا بدينا هاد ليكزيرسيس هذا. دونك كنا توقفنا في لوبيراسيون ديال لابيل دو دوزيام كار الى رياليزاسيون دو دوزيام كار. دونك اخر حاجه درناها هو درنا ليبيراسيون دو دوزيام كار وشفنا باللي الدودي دار الروتار. دونك ندوزو لوبيراسيون ديالنا، اوبيراسيون ما قبل الاخيره. دونك في 1/8/2016 المونسيو الداودي après sa mise en demeure a été considéré comme défaillant. Ses actions ont été vendues à monsieur Tahiri au prix de 49,000 dirhams comme libéré de moitié. يعني من بعد ما دارت لا سوسيتي mise en demeure par lettre recommandée صيفطات على مسيو الداودي لاكسيونير الداودي باش انه يجي يبيي لينا المونطون ديالو. دونك ما كاين حتى شي استجابه. من بعد ما كدوز شهر، يعني كدير عاوتاني لا سوسيتي لابيل او لا كتصيفط لي واحد ليتر ريكوموندي، وملي ما كاين حتى شي استجابه دونك لا سوسيتي عندها الحق باش انها تبيع لي زاكسيون ديالو. هو بالفعل بعت لي زاكسيون ديالو المسيو الطاهري ب49,000 درهم كوم ليبيري دو مواتي. دونك نديرو لي زوبيراسيون ديال لاكسيونير ديفايون، حيت قالوا لينا هنايا ديفايون اكسيونير ديفايون. دونك ها هي 1/8. يعني نتبعو نفس لي زيتاب اللي عطيتكم في لاكسيونير ديفايون. دونك كنديبيتيو اكسيونير ديفايون، كنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي بالمونطون 25,000 درهم. دونك المونطون 25,000 درهم اللي خصنا في 375,000. دونك هو اللي كنديرو ليه الكونستاتاسيون ديال اكسيونير ديفايون. دونك 25,000 درهم. من بعد كتجي l'opération ديال لا فوند دي زاكسيون. دونك كنديبيتيو لا بنك، كنكريديتيو اوتر كونت اسوسيي ديبيتور. دونك لا بنك بعت او لا سوسيتي بعت لي زاكسيون ديال الداودي 49,000 درهم. دونك كندخلوها بالمونطون 49,000 درهم. ابخي كتجي لوبيراسيون باش اننا نحسبو لي غوطار او لا لي شارج ديال لي خاص الداودي يخلصون. دونك كنديبيتيو اكسيونير ديفايون وكنكريديتيو انتيغي برودوي اي اسيميلي اي بي ا. دونك كنحسبو لي زانتيغي ديالو. ملاحظه ما عطاوش لينا لي سيرفيس بونكير. دونك ما عطاوش لينا لي سيرفيس بونكير. دونك ما غندخلوش لي سيرفيس بونكير، ندخلو غير لو طو دو روتار. قالوا لينا هنايا طو دو روتار 10% لون، وقالوا لينا هنايا 30 جور، يعني لانتيغي دو روتار تحسب على 30 جور. دونك هي قلنا المونطون كونستاتي هو 25,000 درهم، نضربوها في 10% اللي هو طو دو روتار، ونضربوها في 30 جور مقسومة على 360 جور. دونك غتعطينا 208.33. دونك هادو هما لي شارج اللي تقاموا على مسيو الداودي نظرا للروتار اللي دار في ليبيراسيون دو دوزيام كار. ندوزو دابا لوبيراسيون الاخرى. قال لنا 3/8/2016 لا سوسيتي ا رومبورسي لاكسيونير داودي باغ شيك بونكير نيميرو 614 كونتوني دو دي زانتيغي دو روتار دو 30 جور. دونك في 3/8/2016 لا سوسيتي دارت رومبورسمون، يعني ردات الفلوس للاكسيونير الداودي. يعني من بعد ما حيدات لابار ديالو وحيدات لي زانتيغي، دونك خاصها ترجع ليه الباقي ديالو. دونك نشوفو لوبيراسيون ديالو. دونك ندوزو لوبيراسيون الاخرى اللي هي 3/8/2016. دونك لونتربريز او لا سوسيتي خصها ترد الفلوس او لا الصرف للاكسيونير الداودي. دونك كنديبيتيو لاكسيونير ديفايون
كنكريديتيو لا بنك، يعني الفلوس غادي يخرجوا من لا بنك، وكنحسبوا شحال خاص يرجع للداودي. دونك كيفاش كنديرو؟ قلنا بعنا لي زاكسيون ديالو ب49 ألف درهم، وحنا كنسالو 25 ألف درهم اللي هو داك لابار دوزيام كار، وكنحيدو منها لي شارج اللي هما 208.33، وغنلقاو في الاخر 23,791.67. دونك هذا هو المونطون اللي خاص يرجع لمسيو الداودي. دونك كنديرو هنا فيرسمون دو سولد بار شيك بونكير نيميرو 614. دونك هادو هما لي زوبيراسيون ديال اللي كاينين في هاد ليكزيرسيس هذا. دونك كيف ما شفتوا هاد ليكزيرسيس شفنا جميع الحالات اللي قرينا: لاكسيونير ديفايون، لاكسيونير افيك روتار، فيرسمون افيك روتار، فيرسمون انتيسيبي، و ليبراسيون بارسيال. دونك كاع هاد لي كا كنا شفناهم من قبل، ودابا خدمنا هاد ليكزيرسيس اللي هو اكزيرسيس جلوبال اللي جامع لينا كاع لي كا اللي كاينين في الشابيتر 1. دونك دابا غادي نكونوا نسالينا من الشابيتر 1، ندوزو دابا للشابيتر 2 اللي هو لا ريبارتيسيون دي بينيفيس. دونك ندوزو نبداو لا ريبارتيسيون دي بينيفيس، وحتى هي نخدمو فيها لي زيكزيرسيس اي لي زيكزامان كوريجي. ومازال في هذا الشابيتر ان شاء الله غادي نشوف لكم لي زيكزيرسيس او لا نجيب لكم شي اكزامان نخدموه في هذا الشابيتر 1 باش نفهمو مزيان هاد الشابيتر 1 اللي هو الاساس ديال الكونطابيليتي دي سوسيتي. يعني بان الا فهمتي هاد الشابيتر 1 يعني في كاع لي شابيتر الاخرين يعني غادي يجيوك ساهلين. دونك حيت هاد الشابيتر يعني بحال قلتي جامع لينا كاع لي كا اللي كاينين. كيف ما قلت لكم مازال غادي نجيب لكم لي زيكزيرسيس ديال هاد الشابيتر، ونجيب لكم لي زيكزامان ديالو باش تشوفوهم وتضبطوا مزيان هاد الشابيتر ان شاء الله، خصوصا فلاكسيونير ديفايون ولا الفيرسمون انتيسيبي. هادو اللي كيتحطوا بزاف اللي كيركزوا عليهم لي بروف. دونك ما بقى ليا الا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله، وكنتمنى تفهموا من لي فيديو ديالي، و يعني تفهموا ولو غير شويه. يعني انا كنحاول انني نعطيكم ندير الماكسيموم ديال لي زيفور ديالي باش نوصل لكم معلومه بطريقه سهله، وكنتمنى انني وصلتها لكم بطريقه سهله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.